افتح افتح. جيب لي واحد ناعم. chisel ناعم؟ ايه. افتح. نزل ال chair شوية. افتح افتح خليني اشوف. ايوه. لا يتعسر. افتح. لا لا تتحرك. افتح. طالع طالع. ادخل. لايت. عبد الله. عبد الله. ضحى تريد. وين؟ وين ضحى؟ ضحى. ايش تريد؟ شنو؟ حبيبي. اي هذا. افتح. افتح. ايه بس مسيح. Surgery? Multiple patients. مالتي. مال المركز. وتجيب هذه الفورمولا كده؟ افتح افتح. راديتور من كده. افتح. يا افتح. من الجيز الأكبر. يلا يا دكتور. علي. خشب. Light. شلون ساكت؟ خو مثلك، خو ما مثلك ذيك المرة ايش سويت؟ جيب لي cryo. هذا ليش؟ Cryo. Cryo. طبعا ذيك هذا part من نصه. قطع نصه ما؟ خوش بالعضلات. والله شيء هذا هاي دكتور نو؟ دكتور ناخذ محاضرة اليوم ولا لا؟ اي دراسة اكثركم. لا suture. ايش ما نعطيكم continuous؟ ها؟ ما في، بس قلت ان ال lab الجاي تشتغلون. خلينا ندخل. بعدنا ما مشتغلين. حد راسك، خلي راسك من هنا. ايه light. علي انت ترى شنو تشوف؟ هو ترى هو اصلا اليد صار ده كل شيء. افتح. بعد افتح افتح. Light light. هي تعطيني. افتح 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 افتح. عبود اريد كم؟ ليش عبد الله بعدك؟ لك عضلة لدي. ضوي زين ضوي. بطناية. عيد light مضبوط. اي ضوي زين. Light light مرتضى. ضوي زين ضوي. انا صار زين. بعد ما هذا اللي جديد. ايش اللي فيه؟ اول واحد يجي. اول واحد يسوي. مضمض بالمي. مضمض بالماء. هذا عنده يعني. جيب suture. لو اليوم هذني اسنانك تريد؟ على الفيس مو؟ لا والله هذني لا يا شباب. خلصت؟ ال sharp سويت smoothening. شلون؟ سويت smoothening بس لمنطقة ال carotid، لأن اصلا كانت كلش. جيب لي syringe و irrigation، syringe عادية وهذا المي distilled water. نسوي suture بس منطقة ذيك المنطقة تتركز. يلا سوي. دكتور شنو الابيض؟ بس شوف شكو sharp edge. سويتها. سويتها؟ يلا تو ورا الجو يقطع شيء. بس انسان ابيض. دكتور شنو الابيض الجو القطنه؟ الشيء الابيض ذاك؟ يا هو قطنه هاي؟ وينه؟ دكتور هيجي distally. قصدك هاي؟ لا mesial. هاي قطنه؟ وين؟ اي هاي لحم، ايش بيك؟ هذا bone؟ لحم. لا هاي البيضة. وينه؟ هاي؟ هاي دكتور قطناي. هذا 7، ايش بيك؟ 7؟ هذا 7، هاي قصدك غير؟ هذا 7 هذا. حميد جيب الكاميرا يا حميد، تفضل. صور على حمودي، صور على افتح. اضغط يعني حميد، بدنا نشتغل. هاي افتح. دكتور هاي filling شلون انا اشتغلت؟ لا. فيك علاوي اليوم، شنو ترى؟ وياك الولد تعرفه صاحبك؟ شنو ترى اليوم؟ افتح. يلا ادخل. العفو. وين ال scissor؟ جبت ال scissor؟ يسموه هذا gauze. افتح. gauze. gauze. يلا ادخل. دكتور شنو هذا الموضوع؟ مي حبيبي. مي؟ مي. زين. حميد صور كافي. يا اخي جاي اتعلم. صور حبيبي صور. استوى؟ شو يسوي هذا؟ دبرس، اي دبرس موجود يطلع. هذا هذا بالجوزاية عم يتشرب الدباريز بها. من اللي من هناك؟ وقف لي من هناك مكان عمي. سوي reflection لل tongue. سوي reflection tongue، افتح للست لل tongue. اي طيب. لا تنفس من خشمك، لا تنفس من حلقك، ماشي؟ قمع واحد. قمع واحد. غسل. تنفس من خشمك، تنفس من خشمك. تنفس من خشمك. باع عليه، لا تسد عينك. يعني ويا لا سويت عملية وخبصه وايديك في حلقك، يعني بالخيط ويا ما سويته. لا اله الا الله. في قطن شوية نشف البلاد، مو قطن شوية. لا ما يحتاج دكتور. ما يحتاج؟ مضمض المي. منو؟ Patient. احد ال patient وياه. مال منو؟ لا. محمد سدود. يا هو. بس ما بيها سبب. 7 اسنان. 7 اسنان بيوم واحد؟ ليش 7 اسنان؟ حرام عليكم 7. شنو؟ يا الطستان. لا الا 7. ما تخافون نفسي. هي كلها ريتين ذا طالع. في 5 7 دقايق. بدروها احكي. انا احكي وياك. 7 اسنان. عادي شنو يعني؟ يا دكتور كبيرة يعني. ادارتين ده طلع يمكن. بس يا حبيبي عادي. طلع البش. ترى صار دراسة في الناس. طبعا انتهي. تكسر صار شو اسمه كامل كامل. تقدر شو؟ شنو تقدر؟ قطع التليفون. بعد زيان المقاطع حتى من تجي. اقول لك شنو كويس. كويس؟ هو يشرب من المحاضرة. ما يخاف، تحمل ثواني ثواني. خلصنا خلصت، بس دا اقص الخيط. شنو؟ مبين يعني؟ لعبة نفس. مضمض بالمي؟ مضمض بالمي. جيب له مي عليه. خلي مضمض بهاي دقيقة.